السلام عليكم اخواني الطلبه، ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه دياغرام انرجيتيك دي زوربيتال موليكولير. بالنسبه لهذا الفيديو هو التتمه ديال الفيديو اللي قبل اللي ديال لا ميثود دو ال سي او. بالنسبه فاش نسمع دياغرام انرجيتيك دي زوربيتال موليكولير تنعرف انني غادي نخدم على واحد الموليكول اللي هي دياتوميك، يعني موليكول فيها جوج ديال لي زاتوم، يعني دي هي دو اتوميك، يعني فيها جوج ديال لي زاتوم، ما تقدرش تفوت ليا جوج ديال لي زاتوم. غير هو بالنسبه لهاد لي موليكول اللي هما دياتوميك عندنا فيهم دو تيب. عندنا لي موليكول اللي تيكونوا اوموليكوليير، وعندنا لي موليكول اللي تيكونوا هيتيرو نوكليير. فوالا بالنسبه لي زومونيكليير يعني هو لي موليكول اللي تيتكتبوا لنا على شكل ديال A2. اومو يعني كيف يعني جوج ديال لي زاتوم. مثلا خدينا ناخذ واحد ليكزومبل وغتفهموه مزيان. مثلا خدينا H2 هيدروجين، ولا تناخذوا مثلا لوكسي O2، ولا تناخذوا لو ديازوت N2 اكسيتيرا. فوالا بالنسبه لي زيتيرو نوكليير بحالاش، يعني تتكون عندنا دو زاتوم، لا موليكول ديالنا فيها يعني رادياتوميك، يعني فيها دو زاتوم، ولكن هذوك لي دو زاتوم ما كيتشابهوش، يعني تتكون عندنا واحد الموليكول اللي هي ا بي. مثلا الا خدينا باغ اكزومبل عندنا سي او بحال ان او بحال اش اف اكسيتيرا. بالنسبه لي موليكول دياتوميك اومونيكليير غادي نشوفوا فيها دو تيب دو دياغرام انرجيتيك، يعني غادي يكون عندنا لي دياغرام انرجيتيك سون انتراكسيون اس بي، فوالا سون انتراكسيون اس بي، وغادي نشوفوا لي دياغرام انرجيتيك افيك interaction SP. فوالا فاش نتكلم على لي دياغرام انرجيتيك سانس انتراكسيون اس بي، يعني ديال واحد الموليكول كتكتب لنا على شكل A2، يعني في هذه الحاله تيكون عندي Z دو A، يعني لو نومبر دو بروتون ديال هذيك لاطوم اللي كتكون ليا لا موليكول كيكون ستريكتومون سوبيريور ا 7. بالنسبه فاش نهضر على لي دياغرام انرجيتيك افيك انتراكسيون اس بي، هنا نفس الشيء، يعني لا موليكول ديالك كتكتب هكا يعني A2، وبالتالي يعني زد ا كيكون عندي انفيريور او ايكال ا 7. غادي نشوفوا دابا لي دياغرام انرجيتيك دي زوربيتال موليكولير سون انتراكسيون اس بي. هنا بالنسبه لهاد التيب ديال لي دياغرام تيكون فالابل pour les molécules de type اش من تيب، يعني homonucléaire ضروري، يعني de type A2. voilà donc ZA strictement supérieur à 7 هذه ضروريه ديما. فوالا يعني هادشي اللي غنديرو دابا يعني تيخص لينا لي موليكول، يعني اللي تيتكونوا من لي زاتوم اللي عندهم زد راه ستريكتومون سوبيريور ا 7. غنشوفوا دابا التيب ديال الدياغرام ديالنا. واحد القضيه نتفاهموا عليها هو ان كل دو زوربيتال اتوميك تيعطيونا دو زوربيتال موليكولير. بالنسبه لهادشي اللي شفنا من قبل، يعني بالنسبه لي زوربيتال موليكولير كتكون عندنا وحده ليونت وحده اونتي ليونت ولا نون ليونت. هذه كنرمزوا ليها على حساب الا كانت سيغما كتكون عندنا سيغما هكا، وهذه كنرمزوا سيغما هكا اونتي ليونت كنديروا واحد ليطوال. كانت بي كتكون عندنا بي هنايا وكنديروا بي هنايا ايطوال. بالنسبه لهنا تقدر تكون عندنا اما تتكون اس ولا او زد، يعني اس او زد. بالنسبه لهنا كتكون عندنا اما اكس او ايغريك. هادو هما اللي شفنا الانواع اللي شفنا هنا اكس او ايغريك. فوالا يعني انا درت لكم دابا بحال شكل ديال التلخيص بالخف.
هنايا غادي نشوفو الدياغرام انرجيتيك ديالنا كيفاش غادي يكون. اول حاجه باش نرسم واحد الدياغرام انرجيتيك يعني تنشوف لا موليكول ديالي. انا غادي نعطيكم واحد ليكزامبل ديال واحد الموليكول وغادي نخدمو عليها اون ديريكت. يعني غادي نخدمو على واحد الموليكول اللي الزاد ديال لي زاتوم ديالها فيهم الزاد سوبيريور ا 7. يعني مثلا بحال الاكسجين هادي O2. يعني هنايا الديوكسيجين عنده دو زاتوم دوكسيجين يعني راهم دياتوميك هومونيكليير وبالتالي الزاد ديال الاكسجين عندي سوبيريور ا 7 يعني ايكال ا 8. هنا غادي نجي نرسم دياغرام انرجيتيك. اول حاجه غادي تجي غدير لا ستركتور الكترونيك ديال يعني الاكسجين عندنا الزاد ديالو ايكال ا 8. هنا درنا ليه لا ستركتور الكترونيك 1 2 2 اس 2 2 بي 4 يعني لا كوش دو فالونس ديالو هي هادي. كنخدم بلا كوش دو فالونس ما عندي ما ندير يعني غادي نشد لا كوش دو فالونس كما درنا مع مسيو لويس يعني ديما لا كوش دو فالونس تابعنا في كلشي. هنايا غادي نجي دياغرام انرجيتيك كيترسم على هاد الشكل. كندير لاكس الاول بروميير لاكس والدوزيام لاكس غادي يكون عندي على هاد الشكل. فوالا هنا كتكون عندي لينيرجي غالبا كنديروها اون الكتروفولت. هنا لينيرجي تتكون عندنا اون الكتروفولت. فوالا بالنسبه لهنايا كنجي لهنا الوسط كندير لوربيتال تندير اوربيتال موليكولير هكا ولا كنكتب غير الموليكول ديالي اللي بغيتي ولا تكتبهم بجوج لوربيتال موليكولير وندير هادي راه ديال لوكس لو ديوكسيجين. فوالا تنجي يعني لا كوش دو فالونس شحال عندي فيها عندي 2 اس 2 بي يعني عندي لا سوكوش اس لا سوكوش بي. حنا عارفين ان اس شحال فيها من اوربيتال اس لا سوكوش اس فيها اوربيتال وحده اللي هي اس نيت. بالنسبه لبي شحال فيها من اوربيتال فيها 3 زوربيتال يعني عندنا بي اكس عندنا بي ايغريك وعندنا بي زد. هادشي راه عرفناه من قبل. كنا كنرمزو بالنسبه للدياغرام موليكولير ديال لويس يعني اشنو كنا كنديرو دي كاز هكا. بالنسبه لهادو 3 غادي نديرو 3 كاز. هنا في الدياغرام انرجيتيك تندير غير واحد البار غير هكا كل اوربيتال كنرمز ليها بواحد البار. يعني انه غادي يكون عندي هنايا غتكون عندي واحد البار هنايا يعني وحنا عارفين ان هاد 2 اس راه اقل في النيفو انرجيتيك من 2 بي يعني غتكون عندي غادي نرسمها مثلا هنايا. هادي اللي مقابله معاها هنايا واحد القضيه هنايا في هاد البلايص هادو يعني هنا تندير لي زاتوم ديالي عندي اكسجين اكسجين. هنا عندي هادي هي شحال 2 اس يعني لا سوكوش 2 اس. هنايا مقابله معاه في نفس النيفو دينيرجي حقاش عندي هومونيكليير. فاش غنوصلو للاتيرونيكليير غادي نوري لكم كيفاش. يعني هنا هومونيكليير 2 اس عندي هنايا غتكون عندي 2 اس. فوالا يعني هادو صافي غنحيد هاد العجب هذا باش يبقى داكشي مقاد. هنايا عندي شحال غادي ندير 3 اوربيتال بالنسبه ل 2 بي حقاش راه عاد غيجي راه كبر من 2 اس في الانرجي يعني غادي يكون عندي هكا. غادي نحيد دابا هادشي هاد العجب هذا ما بقى عندي ما ندير فيه. حيدو هادو نخليو حنا على كوش دو فالونس ديالنا صافي. يعني هنا غادي تكون عندي نديرو مثلا هنايا عندي 1 عندي 2 عندي 3 هما 3 اوربيتال. هنايا ايضا غادي تكون عندي مقابله معاها هنايا نفس النيفو دينيرجي 1 2 3. فوالا يعني هنايا غتكون عندي حتى هنايا قضيه فين نكتبها. المهم هنايا غتكون عندي حتى هي 2 بي وهنايا غتكون عندي 2 بي. يعني هنايا راه عندي بي اكس بي ايغريك بي زد. هنا غتكون عندي حيدو هادي يعني هنايا بي اكس بي ايغريك بي زد. بالنسبه لهادي راه اس لوربيتال اس وهادي لوربيتال اس. دابا تبعوا معايا. بالنسبه فاش شفنا في الفيديو اللي قبل في لا ميثود دو اس سي او يعني شفنا انه الا كان عندنا واحد لوربيتال اس مع واحد لوربيتال اس دو سفير تيكون عندنا واحد لوربيتال موليكولير ليونت وواحد لوربيتال موليكولير انتي ليونت كنرمزو ليهم هكا. يعني لوربيتال موليكولير ليونت غادي نرسموها هكا الوسط ولوربيتال عفوا هادي انتي ليونت وبالنسبه لليونت نرمزوها هكا. كنجي كندير دي تيري هنا. فوالا يعني هنايا هادي كنسميها كنجي لهنا كندير سيغما
اس، وهنا كندير سيغما اس ايطوال. باش نقرب لكم من الصوره اكثر، لي زوربيتال اس كيفاش قلنا دايرين؟ كاينين عندنا على شكل دي سفير. هاد الصفار مع هاد الصفار المره الاولى غادي يتلاقاو بيناتهم الا كانت بليس مع بليس، يعني شنو غادي يعطيونا؟ غادي يعطيونا واحد لو ريكوفرومون، يعني غيوقع واحد الالتحام بين لي دو سفير، غادي تعطينا على هاد الشكل. بالنسبه للثانيه كيفاش غادي يكون عندنا؟ يعني غيكون عندنا هاد لي سفير ما غاديش يتزداو، غادي يبقاو هكا، غادي بليس وهادي موان، يعني غيكون عندنا جوج، وحده بليس ومثلا هادي موان باغ اكزومبل. هادو دو سفير غيتلاقاو بيناتهم ما غاديش يوقع با دو ريكوفرومون، فوالا. يعني هنا غيكون بيناتهم قلنا واحد البلان نودال، فوالا. يعني غادي يبقاو حدا بعضياتهم ولكن ما غاديش يتزداو، ما غاديش يوقع لنا التحام بين لي دو سفير، فوالا. نتمنى تكونوا فهمتوني. يعني قلنا لوربيتال موليكولير اونتيليونت كنرمزوا ليها بسيغما ايطوال، و لوربيتال موليكولير ليونت كنرمزوا ليها بسيغما اس، فوالا. بالنسبه لي سفير ديال اس غادي نشوفوا دابا الاخرين. هنا سالينا مع هادو، غنحيدو هادو، فوالا. دابا غادي ندوزو الفوق. هنايا بالنسبه لي سوكوش دو بي، يعني عندنا 3 اوربيتال هنا و 3 اوربيتال هنايا. بالنسبه البي اكس غدير واحد لوربيتال موليكولير هنايا مع بي اكس، بي اكغا غديرها مع بي اكغا، بي زد غديرها مع بي زد. غير هو واحد القضيه بالنسبه لبي زد مع بي زد، شنو قلنا كدير واحد واحد الغوكوفرومون اللي هو اكسيال، يعني تيكون عندنا بي زد لاكس زد هو لاكس دو لا موليكول، فوالا. يعني تكون عندنا واحد الغوكوفرومون اللي هو اكسيال. بالنسبه لبي اكغ مع بي اكغ ولا بي زد مع بي اكس مع بي اكس، يعني تعطينا واحد الغوكوفرومون اللي هو لاتيرال. هنايا غادي نحيد هادو باش ما يخربقونيش. المهم تديروا هانتوما، نديرو حنايا غير او دو هنايا، فوالا. هنا غادي يكون عندي لوربيتال موليكولير اونتيليونت و لوربيتال موليكولير ليونت، غتكون عندي هنايا هاكا، ولا نضبطو واحد شوي، فوالا. متيهمنيش. يعني هنايا تكون هذه هي سيغما زد، يعني قلنا تنديرو ليها سيغما، يعني ديما فين تيكون الغوكوفرومون اكسيال تنديرو زد سيغما. هنايا غادي نديرو فوالا سيغما ايطوال، وهنايا سيغما زد تنخليوها هكا. بالنسبه دابا البي اكغ مع بي اكغ شنو غتعطينا؟ غتعطينا بي اكغ، غتعطينا بي اكغ، يعني غادي يكونوا عندنا على هذا الشكل، فوالا. وهنايا غادي يكونوا عندنا هكا، يعني هادو غادي ندير لهم واحد التيري هنايا بيناتهم، فوالا، ماشي مشكل. فوالا. يعني هنايا غتكون هادي شنو؟ بي اكس، وهادي غادي نسميوها بي اكغ. الا قلبتيهم بيناتهم ما كاين حتى شي مشكل، كي درتي هادي على اليسار كي درتي هادي على اليمين كيف. يعني هنايا غتكون عندي بي اكس ايطوال، ها هي جات فوق منا. هنا غتكون عندي بي اكغ ايطوال، فوالا. دابا انا ساليت هاد لي نيفو دينيرجي. ديما فين ما يكون عندك واحد الموليكول دياتوميك او مونيكليير زد ا ستريكتومون سوبيريور ا 7 ديال لاطوم ا، يعني شنو تندير؟ تنرسمو على هاد الشكل هذا. خصك تولي حافظو، تولي تلحق ترسمو تحطوه هكا، حيت هادو هما لي نيفو دينيرجي. الناس فاش حسبوا لي زينيرجي ديال سيغما اس ايطوال سيغما زد بي اكس بي اكغ جابوهم في هاد الاوردر، يعني تمشيو من الصغير للكبير، فوالا. حتى هادو راه بلوردر دينيرجي ديالهم، يعني 2 اس راه عندها واحد لينيرجي اللي جات بين سيغما اس و سيغما اس ايطوال، فوالا. لا داعي اننا ندخلوا في لي زينيرجي يعني نبدا نحسبوا فيهم. هو كيعطيهم لك في ليكزامبل. كاين شي مرات كيجي كيعطيك لي زينيرجي ديال هادو بالخصوص الا كانت عندك ايتيرونيكليير. كانت اومونيكليير ما تيعطيك لا لي زينيرجي لا والو. دابا غادي ندوزو غادي نخدم على الموليكول ديالي. هنا شحال عندي في 2 اس؟ 2 اس عندي فيها 2 الكترون، يعني ها 2 اس كاينه هنايا عندي 2 الكترون، يعني تنعتمد نفس الشيء اللي كنت ندير في لي كاس غادي نديرو هنايا. يعني عندي 1 2 كيف ما كنت ندير. كان تيكون عندي كاس تنجي تنصبقو هو الاول 1 وتندير 2 وتنحيد بحال. يعني هنايا نفس الشيء.
هنا غادي نجي دابا هاد اس بلا ما تكتبو من لي زوربيتال ديرو غير لي سوكوش هنايا في الجناب صافي والسلام عليكم. هنايا عندي 1 وعندي 2. فوالا دابا ساليت مع 2 اس، يعني ديال هاد لاطوم وديال هاد لاطوم. غادي ندوز دابا ل 2 بي. 2 بي هادو تا هما حيدهم عليا من هنايا باش ما يخرقوناش. فوالا يعني هنايا عندنا 2 بي نقادها. فوالا يعني عندنا هنايا راه 2 بي اللي كاتب، خصني نكتبها هنايا بحال هادي ولكن ما كفانيش، ماشي مشكل. هنايا عندي في بي شحال فيها 4. غادي نجي نفس القضيه، كنت ندير 3 كاس، تنجي تندير 1 2 3، يعني تنريسبكت لا ريغل دو بولي دو هاند دو كليشكوفسكي، هذاك التخربيق اللي كنا شفنا في لاتوميستيك. يعني تندير 1 2 3 عاد كنرجع كندير 4 هكا. حتى هنا نفس الشيء، غادي نجي عندي 4 غادي نجي نحطهم هنايا. عندي الاول 1، الثاني 2، الثالث 3، غادي نرجع لهنايا تندير 4. فوالا يعني هذا بي اكس. هنايا غادي نجي نفس الشيء، يعني عندي 1 عندي 2 عندي 3 وعندي 4 هنايا. فوالا انا ساليتهم. غادي نجي دابا نشوف لي زوربيتال موليكولير ديالي نحط فيهم لي زيليكترون. يعني كيفاش غادي يكونوا؟ عندي 1 تنحسب الطوطال اللي كاينين في نفس النيفو، يعني عندي 2 اس مع 2 اس، يعني عندي 1 2 3 4 تنجي كنحطهم هكا 1 2. كنبدا ديما من التحت، يعني الانرجي الصغيره هي فين غيكون عندي الالكترون ديالي راه ستابل، ما غيكون ستابل هنايا، غيكون ستابل هنايا. يعني ديما الصغير هو اللي تيكون ستابل، اللي عنده الانرجي الصغيره هذاك هو اللي ستابل. يعني عندي شحال من الكترون 1 2 3 4، حطيت 1 حطيت 2 عاد غنطلع للفوق 3 وعاد غنزيد الا بقى عندي شي حاجه هي ديك 4. دابا ساليت مع هاد البلاصه هادي كملت معاها. هادشي غادي نحيدو باش يرجع عندي الدياغرام داكشي نقي، يعني باش ميبقاش يخربقكم. شي تيتحفظ هكا غتولي تنزل عليه. غادي نجي نشوف النيفو الاخر ديال 2 بي. 2 بي عندي 1 2 3 4، هنايا 1 2 3 4، يعني هي 8 الكترون في التوتال. غادي نجي لهنا لهاد لي زوربيتال موليكولير حتى هما نفس الشيء. غادي نبدا من الصغير، الصغير هو سيغما زد، يعني غيكون عندي 1 غيكون عندي 2 هنايا الفوق غادي يكون عندي، غادي ندير شوف كيفاش غادي ندير 1 2 3. ما غاديش نزيد واحد حداه، لا غادي نزيدو في بي اكس هكا. عاد غادي نرجع لهذا، غادي ندير واحد لواحد هنايا، وغادي نرجع لهذا غادي ندير واحد لواحد هنايا. يعني دابا شحال وصلت 6، شحال باقي ليا؟ باقي ليا 2 باش نكمل 8. يعني غادي نجي نحط واحد هنايا وغادي نجي نحط واحد لواحد هنايا 2. فوالا هنا ساليت. هذا هو الدياغرام ديالي ديال لا موليكول ديال O2 انا ساليته. بالنسبه لهاد الدياغرام انرجيتيك تنقدروا نخرجوا منه بزاف ديال الحوايج، بحال ستركتور الكترونيك ديال لا موليكول ماشي ديال لاطوم كيف ما كنا كنعرفوا، لا غادي نخرجوا الخطره ديال لا موليكول، نخرجوا لانديس دو ليزون ولا اللي تنسميوه بلوردر دو ليزون، ونخرجوا الحاجه واحد الحاجه حتى هي اللي جديده علينا اللي هي لي بروبريتي مانيتيك ديال لا موليكول، يعني تنعرفوا واش ديامانيتيك ولا بارامانيتيك. هادشي غادي نخلي حتى الفيديو الجاي ان شاء الله وغادي نديرو. دابا غادي نكملوا غير لي دياغرام انرجيتيك ديالنا، هاد لا فيديو مخصصو على حساب لي دياغرام انرجيتيك فقط. دابا ساليت مع لي دياغرام انرجيتيك دي زوربيتال موليكولير سون انتراكسيون اس بي. دابا غادي ندوز لي دياغرام انرجيتيك دي زوربيتال موليكولير افيك انتراكسيون اس بي. هنا شنو غادي يتغير ليا؟ يعني فاش كنت تنخدم، يعني هنايا راه فالابل بوغ لي موليكول دو تيب A2 نفس الشيء، ولكن دون زد ا كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون انفيريور او ايكال ا 7. فوالا هاهي عقلوا عليها مزيان. يعني قبيله كنا نخدموا على لي موليكول تكون لي زاتوم مناش كتكون لا موليكول كتكون زد ا ستريكتومون سوبيريور ا 7. دابا غادي نخدموا على زد ا انفيريور او ايكال ا 7. بالنسبه لنفس الشيء، يعني دو زوربيتال اتوميك تعطيونا دو زوربيتال موليكولير، وحده ليونت وحده اونتي ليونت، هادشي كاملين كنعرفوه. غادي نشوف دابا الدياغرام انرجيتيك ديالي كيفاش كيترسم. غادي نخدموا على واحد الموليكول اللي هي ديال مثلا ان 2 ان، راه عارفين الزاد ديالو ايكال 7، وبالتالي نقدر نطبق عليه هادشي اللي غادي ندير دابا. هنا بالنسبه لان 2 شنو كندير؟ يعني غادي نجي ان غادي ندير ليها لا كوج لا ستركتور الكترونيك، يعني زد
égale à 7. هنايا عندنا 1s2 2s2 2p3. يعني لا كوش دو فالونس هي هذه. مزيان. غادي نجي بالنسبه للدياغرام انرجيتيك كيفاش غادي ترسم عندي. يعني هنايا غادي يولي عندي اكسجين ازوت عفوا. يعني هنايا ازوت هنايا غتولي عندي 1 2. فوالا. هنا شنو غادي يتغير؟ ما غتغيرش هادشي غادي يبقى كما هو. اللي غادي يتغير يعني ما غاديش يبقاو لي عندي هنايا في 2 اس يعني عندي 2 الكترون يعني عندي 1 2. عندي هنا في 2 اس 1 2. مزيان. في 2 بي شحال عندي 3 الكترون يعني ما غاديش يبقى عندي هذا. فوالا يعني غادي يبقى عندي 1 2 3. مزيان. هذا غادي يبقى عندي حتى هو 1 2. غادي نحيد هذا اللي زايد الكات غادي نحيدو. فوالا. دابا مبقى عندي هكا. يعني دابا غادي نحيد انا هاد العجب كامل باش دابا الحاجه اللي غادي تتغير عندي في الدياغرام. يعني كنا خدامين في الدياغرام سون انتراكسيون. دابا في افيك انتراكسيون شنو كيولي عندي؟ يعني لي نيفو دينيرجي ديال هادوك جوج كيتقلبوا. هادشي اللي كيوقع. يعني عوض فاش كان عندي هنا سيغما زاد هي التحتانيه غترجع هي الفوقانيه. غادي نرجعوه هكا. انا بغيت نمسح هادشي باش تفهموا المقارنه كيفاش. نفس الشيء غير هو هنايا كيكون عندنا مثلا هكا. غادي يكون عندي بي هنايا. يعني غادي يكون عندي غادي نديرو هنايا هكا وهكا. فوالا. يعني هادي راها سيغما زاد ما كتغير حتى شي حاجه. هنايا عندي هذا كيتسمى غادي نسميه خصني نحطهم تحت ماشي مشكل. هذيك كبرتها بزاف. هذه بي اكس وهذه راها بي ايكغيك. فوالا. يعني دابا غنجي نحط لي زيليكترون هادو ما عنديش فيهم مشكل كيف ما شفتوا ديما راه نفس الشيء. يعني عندي 1 2 3 4 كنجي كنحط 1 2 3 4 ديما كنبدا من التحت ونبدا طالع. حتى دابا غادي نبدا طالع من التحت. يعني عندي شحال 1 2 3 4 5 6 اللي عندي في هذا النيفو. يعني غادي نجي دابا نبدا من بي اكس عندي 1 2. كيفاش غادي ندير ليها 3. هادي غادي نرجع لعند ندير ليها 4 وعاد غنطلع لهاد سيغما زاد يعني 5 وغادي نرجع للاخر 6. هنا الفوق ما بقى ليا والو. يعني حدي هنايا. دابا ساليت. هذا هو الدياغرام انرجيتيك ديالي ديال لا موليكول ان 2 هكا كيتحط حتى هو. يعني اللي خصك ترد ليه البال هو انك تشوف هذيك لا موليكول دياتوميك هومونيكليير ديالك لاطوم مناش كتكون. واش الزاد ديالها انفيريور او ايكال 7 ولا الزاد ديالها راه ستريكتومون سوبيريور ا 7. الا كان ستريكتومون سوبيريور ا 7 يعني هادو كيتقلبوا. سيغما زاد هي اللي كتكون من التحت وهاد بي اكس و بي ايكغيك تيكونوا فوق منا. الا كان عندي ان يعني زاد ا تتكون انفيريور او ايكال ا 7 يعني غادي نحطهم على هاد الشكل. غير هادو هما اللي ترد لهم البال. مره يعني كيتقلب. فوالا. يعني دابا غادي نشوفوا لي دياغرام انرجيتيك دي زوربيتال موليكولير بور لي موليكول دياتوميك ولكن هاد المره ايتيرونيكليير يعني راه فالابل بور لي موليكول دو تيب اش من تيب يعني ا بي. فوالا. بالنسبه لي دياغرام انرجيتيك دي زوربيتال موليكولير بور لي موليكول دياتوميك ايتيرونيكليير سطروا على ديك ايتيرونيكليير راهم تيشبهوا لي دياغرام انرجيتيك avec des orbitales moléculaires avec interaction pour les molécules diatomiques homonucléaires. يعني les molécules اللي تيكونوا homonucléaires الزاد ديال يعني الزاد ديال لي زاتوم ديالهم تيكونوا inférieur ou égal à 7. داك الدياغرام انرجيتيك اللي رسمنا راه هو نفسه اللي عندنا هنايا في هذه الحاله. ولكن شنو كيتغير؟ كاين واحد التغيير بسيط فقط في الالكترونيغاتيفيتي انتر لي دو زيليمون. الاول كان عندنا لي دو زاتوم ديال لا موليكول دياتوميك كيكونوا كيتشابهوا.
فوالا تيكون عندنا هومونيكليير. دابا غنشوفو هيتيرونيكليير، يعني عندنا دوز اتوم اللي كيكونوا لا موليكول ديالو، بالتالي عندنا واحد ديفيرونس ديليكترونيغاتيفيتي، يعني ان هاد لا موليكول ا بي، يعني si l'électronégativité de B راها supérieure à l'électronégativité de A، في هاد الحالة هادي شنو تيكون عندنا؟ يعني ان لا موليكول لي زوربيتال اتوميك دو B كيفاش كيكونوا بلي ستابل، وبالتالي تتكون عندنا شنو؟ يعني ان لينيرجي de l'orbital atomique de A كتكون strictement supérieure à l'énergie de l'orbital atomique de B. فوالا يعني إلا تلاقات لنا واحد l'orbital atomique de A مع واحد l'orbital atomique de B كيفاش غادي يكونوا؟ وكانت l'élektronégativité de B كبر من ديال A، يعني في الانرجي تتكون عندنا ان A الانرجي ديالها راه كبر من ديال B. هانتوما غتشوفوا غادي تفهموا هادشي اللي درنا. هنايا كيفاش غادي ترسم لنا الدياغرام؟ غادي ترسم على هذا الشكل، يعني نفس الشيء ترسم دو زاكس دينيرجي. هنايا عندنا لينيرجي اون الكتروفولت في الغالب ولا اون جول على حسب، يعني الا جلست عطاك لينيرجي حاول حتى دير داكشي ماشي مشكل. فوالا هنايا عندنا لينيرجي اون الكتروفولت. هنا عندنا مثلا غادي ناخذ واحد الموليكول باش نرسمو عليها، ما نخدموش عشوائي، غادي نخدمو على واحد الموليكول ديال سي او باغ اكزومبل، ولا نخدمو على ان او. فوالا بالنسبه لان او يعني ان غادي نديرو لها لا ستركتور الكترونيك ديالها، يعني ان كيفاش غادي تكون؟ الزد ديالها ايكال ا 7، عندنا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 3. هنايا الاكسجين عندنا الزد ايكال ا 8، نفس الشيء 1 اس 2 2 اس 2 2 بي. هنايا عندنا 4، لا كوش دو فالونس ديال هذا هي هادي، لا كوش دو فالونس ديال هذا هي هادي. يعني غادي نحط دابا لي زاتوم ديالي، غتجيني واحد لاطوم عندي هنايا، يعني هنايا غادي ندير ان وغادي ندير هنايا او. فوالا بالنسبه لنا هنايا كيفاش غادي نحط دابا هاد لي سوكوش، يعني لي سوكوش دو زاس. اول حاجه خصنا نعرف هي الالكترونيغاتيفيتي ديال ان وديال او. بالنسبه لان و او يعني حنا عارفين الالكترونيغاتيفيتي انها في الطابلو بيريوديك كتغير ليا على هاد الشكل، في اللين كتغير هكا، يعني كتكبر هكا. بالنسبه للكولوم كتكبر هكا، وبالنسبه الى كنا مثلا زدينا بيناتهم جوج غتعطينا هكا. يعني هذه هي التغيرات ديال الالكترونيغاتيفيتي في الطابلو بيريوديك. الا كنا في اللين، يعني الا كنا في اللين شنو تيكون عندنا؟ ولا في البيريود تسمي بيريود اصلا في اللين زاد اوغمونت الالكترونيغاتيفيتي راها اوغمونت. فلا كنا في الكولون شنو قلت لكم ان زاد ديميني الالكترونيغاتيفيتي اوغمونت. فوالا هادو عقلوا عليهم مزيان ديما غتحتاجوهم. بالنسبه لان او عارفين ان ان الزاد ديالو يقدر هادو ما يعطيكش الالكترونيغاتيفيتي ديالهم كل وحده بوحدها، يعني ان انا عارف الالكترونيغاتيفيتي ديالها كيفاش دايره مع او، راه قل منها حيت كاينين في لو ميم لين. ها هي كنعرفوه باسم ديال بكنوفل. فوالا هادو راه كاين عندنا في الميم لين في البلوك بي، يعني دوزيام لين في البلوك بي، يعني تيكون عندنا البور كربون ازوت الاكسجين فليور نيون. هذا راه غاز غا، هذا بالتالي ما تديرش رياكسيون، ولكن ممكن دير دياغرام انرجيتيك ديالو ماشي مشكل. فوالا يعني هنايا عندنا ان ها هو جا قبل من او، يعني شكون هو لو بلي الكترونيغاتيف؟ لو بلي الكترونيغاتيف هو الاكسجين، وبالتالي هذا غادي يكون كيفاش داير النيفو دينيرجي ديالو؟ غيكون قل، غيكون نازل شويه. يعني غادي يجينا على هذا الشكل، يعني الا خدينا دوزاز مع دوزاز، يعني هاد دوزاز ديال الاكسجين غادا تجينا هنايا طايحه واحد شويه، هادي هي دوزاز ديال الاكسجين. دوزاز ديال لازوت خصني نطلعها واحد شويه، يعني غادي نجي انا نتقابل معاه، نتقابلت مع دابا غادي نجي نطلع واحد شوي، حيت ما مختلفينش بزاف في الالكترونيغاتيفيتي. قد ما كتكون الالكترونيغاتيفيتي بيناتهم كبيره، يعني لا ديفيرونس ديال الالكترونيغاتيفيتي ديال بيناتهم كبيره، قد ما كيبعدوا على بعضياتهم. يعني هاد دوزاس كتبعد على دوزاس بزاف، يعني لي دو سوكوش اللي غادي يبعدوا لي زوربيتال اتوميك. هنا غادي يبقى ليا هذا، هنا غادي نطلع غير واحد شويه حيت ما كاينش واحد ديفيرونس ديال الالكترونيغاتيفيتي كبيره،
وبالتالي غادي نرسمو هنايا. هذا هو 2S ديال ديال لازوط. انا ساليت حيد هاد العجب. دابا غادي نحيد هادو متيهمونيش دابا، صافي ساليت انا شي غير درنا به تذكير. يعني هنا غادي ندوز دابا ل 2 بي 2 بي 2 بي. هنا 2 بي في الاكسجين كيفاش غادي يكون؟ غادي يكون نازل حتى هو على ديال هذا. يعني غادي يكون عندي مثلا الا كنت انا هنايا 1 2 3. فهذا كيفاش غادي يكون؟ غادي يطلع ليه واحد شويه. يعني الا درت ليه واحد هكا يعني غادي نطلع واحد شويه لهنايا وغتكونش واحد الديفيرونس كبيره بزاف. يعني عندي 1 عندي 2 عندي 3. واحد القضيه نتفاهموا عليها. شتي الا مشيتي هنايا عندي 2 بي. واحد القضيه الا مشيتي حتى درتي هادو في لو ميم نيفو دينيرجي وعندك واحد الاتيرو نوكليير، هادشي غادي يشرط عليه قبل ما يشوف داكشي اللي درتي، حيت خاطئ صافي ما احترمتيش لوردر دينيرجي. يعني خصك تخدم ديما تحضر الالكترونيغاتيفيتي في راسك. الا كان عطيك دي زيليمون اللي هما بساط وانت غتكون عارفهم يعني ما تعطيكش الالكترونيغاتيفيتي ديالهم. كان شي موليكيول شويه في شكل يعني راه كيعطيك الالكترونيغاتيفيتي ديال هاد ليليمون وديال هاد ليليمون، وانت خصك تعرف كيفاش شكون هي لوربيتال اتوميك اللي تنزل وشكون هي اللي طلع. فوالا انا كيما درتو هنايا راه ما يمكنش تجي دير ديال لازوت قل من ديال الاكسجين. لا، ديما ان لازوت عنده الالكترونيغاتيفيتي صغيره بالتالي غيكون طالع في النيفو دينيرجي. بالنسبه لهذه عندها الالكترونيغاتيفيتي كبيره وبالتالي غتجي في النيفو دينيرجي ديالها نازله. دابا غادي نديرو لي زوربيتال موليكولير. يعني هنايا شنو هي الموليكول اللي عندنا ان او. هنا سهله، غادي نجي عندي كيفاش عندي هنايا غادي نجي نطلع واحد شويه على هذا واحد شويه على هذا. يعني غادي نطلع بيناتهم غادي ندير هكا. ماشي غديروا عوج هكا باش تقادوا مع هذا ومع هذا، لا تبقى لنا هكا. تدير واحد البار هكا مقاده زوينه. فوالا غدير واحد البار ايضا هنايا. يعني وغادي تزدي بيناتهم مع هاد مع لي زوربيتال اتوميك باغ دي تيغي هكا. فوالا هادي راه هي سيغما اس وهادي راه هي سيغما اس ايطوال. فوالا دابا غادي نطلع للفوقاني. الفوقاني كيفاش غادي يكون؟ نفس الشيء. يعني هنايا غادي يكون عندنا واحد النيفو دينيرجي غيكون عندنا غنطلع واحد شويه. يعني هذا هو اللي كبير غادي نطلع واحد شويه فوقه وغادي ندير واحد هكا. فوالا بالنسبه البي يعني تيكون عندي حتى هما هنايا هادو ما كيتغيرش ليا هاد العجب. يعني تيبقاو عندي هكا ماشي مشكل. بالنسبه دابا لهادو اللي لتحت غادي يكون عندي على هاد الشكل. يعني غادي ندير واحد لوربيتال هكا ديال الريكوفرمون اكسيال ديال بي زد بي زد لوربيتال موليكولير ليونت، وغادي يكونوا الاخرين تحت منه هكا. فوالا حتى ساليتي معاه. وبالتالي غادي يكون عندنا على هاد الشكل. يعني غادي نزدي هادي غادي نزدي هادي مع هادي هادي مع هادي هادي مع هادي. هنايا غتكون عندنا هادي هكا هادي هكا هكا هكا. فوالا غادي نجي دابا ونحط هادشي. يعني هنايا عندي بي اكس، هنا عندي بي ايكغيك، هنا عندي سيغما زد. يعني هنا غيكون عندي يعني نفس الشيء اللي درنا قبيله. يعني هذا غيكون عندنا بي اكس ايطوال، هذا غيكون عندي بي ايكغيك ايطوال، هذا غيكون عندي سيغما زد ايطوال. فوالا انا ساليت. دابا غادي نجي نحط لي زيليكترون ديالي. هنا شحال عندي؟ غادي نطبقوا الاكسجين. الاكسجين شحال فيه؟ فيه 2 في اس. اس فيها 2 عندنا 1 عندنا 2. في ان شحال عندي؟ عندي 2. يعني 1 عندي 2 غادي نجي دابا لهذا 2 بي. 2 بي في الاكسجين شحال فيه؟ ها هو فيه 4. يعني غيكون عندي 1 2 3 وغادي نرجع لهذا وغادي ندير واحد الكارت. هنايا غادي نجي دابا لهذا ديال لازوت. 2 بي شحال في لازوت؟ فيه 3. يعني عندي 1 2 3 سالينا. دابا غادي نجي نحط لي زوربيتال لي زيليكترون ديالي في لي زوربيتال موليكولير. غادي نبدا من التحت. شحال عندي من الالكترون؟ 1 2 3 4. يعني غادي نبدا من هنا. غيكون عندي واحد هنا 1 2 3 4. حاولوا تخدموا بنفس الطريقه باش نخدم باش يكون داكشي ساهل وباش ما تغلطوش باش ما يوقعش لكم خلل. هنايا في بي اكس و بي ايكغيك وهاد السيغما زاد وهادشي غادي نحسب شحال من الالكترون عندي هنا في التوتال. 1 2 3 4 5 6 7. عندي 7.
غادي نجي نحطهم، يعني عندي بي اكس غادي ندير 1 2 غادي نرجع لهذا 3 عاد غنرجع لهذا 4. دابا ساليت مع هاد النيفو غادي نطلع شويه في النيفو، يعني غادي نطلع لسيغما زد 1 2. الا حسبت هادشي كامل عندي 1 2 3 4 5 6. شحال خاصني 1، يعني فين غادي نحطو في بي اكس هنا، وغادي يبقى ليا هكاك، ما عندي ما نزيد، يعني مبقاش ليا بي ايكغيك، مبقى ليا ما نزيد ليها. وبالتالي هذا هو الدياغرام انرجيتيك ديال لا موليكول ان او. سالا لا فيديو ديالنا لهاد الحصه، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نشرح لكم فيه لانديس دو ليزون، لي ستركتور الكترونيك، وحتى لي بروبريتي مانيتيك، زعما واش لا موليكول ديامانيتيك ولا بارامانيتيك. وايضا غادي نحاول نخدم معكم واحد النوع ديال لي دياغرام اللي هو فاش تكون عندك واحد لا موليكول دياتوميك اللي هي هيتيرونيكليير، ولكن كتكون لا ديفيرونس ديليكترونيغاتيفيتي اونتر لي دو اتوم كبيره بزاف، بحال لي موليكول ديال اش اف اش سي ال اكسيتيرا. يعني تماك عندنا واحد الحالات خاصه غادي نشوفوها ان شاء الله. السلام عليكم.